السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد، وصفات مطبخ كوثر صديقي. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال. اليوم غادي نقترح عليكم ديال هاد حفل ديال عقيقة ديال صديقه ديالنا اللي سماتو نزار. مبروك عليها والف مبروك، كيتربى في عزهم ان شاء الله يا ربي. وبالنسبة للبوفيه كما كتلاحظوا انا دخلت كان مازال ما حطوش les tables الاكسسوارز ديالها. هنايا الله يعطيها الصحة زيكا لوكس، هذه هي traiteur ديال مانيو. درت اللحم مخضر باناناس، والدجاج كذلك درته باللوز والسفه. يا سلام جات كتحمق، الله يسلم اليدين ديالها. وهنايا درت flan، داروا flan والفواكه، وهذا هو البوفيه. كانوا داروا هذوك البالونات، الشكل ديالهم جميل. وبالنسبة لهذاك النونوس اسم نزار، و بوب كوب وكاب كيك و les sablés، وهنايا les dragées. وهنايا عجبني بزاف، داروا كسيوات بالعلاقة. هنايا بولو وهاد baby بي bienvenido نزار. اقترحت لكم افكار ديروا في البوفيه هكا ديال الزيادة، وفي الاخير حطوا هذاك النونوس قدام البوفيه. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله.